انيس، مرحبا بك على site Espérance de Tunis. انيس، سمعنا بك صححت 4 سنين في الترجي. الحمد لله، الحمد لله، مرحبا بكم خويا. ان شاء الله مبروك علينا الناس الكل، رجعت للترجي، رجعت لجمعيتي، الحمد لله. انيس، من غير تردد، sans hésitation، صححت 4 سنين وفما option تاع cinquième année. عائلته، رجع الفاميليا نتاعو، الحمد لله، فرحان اللي راجع للترجي، خاطر ما شفت كان الباهي في الترجي، العباد الكل تحبني هوني ومرتاح، هذاك علاش انا sans hésitation رجعت خويا. الاتصالات بدات وقت super coupe ولا وقتاش بالضبط انيس؟ من اللي خرجت انا من الترجي، برشا عباد ندمت اللي خلتني نخرج وكل شيء، خرجت جات في ظروف خايبه. الحمد لله اللي توا الناس كل، من اللي خرجت انا، الناس كل قعدوا يكلموا فيا وقعدنا en bons termes، قعدنا الناس كل تحكي، تحب ترجعني ترجعني. في ال super coupe ça y est، معناها كانت confirmation اللي انا باش نرجع. قعدت مشكلة مع نادي نلعب فيه، نادي شارقه، الحمد لله لقينا معاهم حل توا و pratiquement اليوم صححت contrat، وان شاء الله ايامات اخرين نكون في الترجي معناتها officiellement. les objectifs نتاعك انيس مع الترجي عام الجاي؟ والله شوف، احنا توا راجعين باش نقدوا équipe، خاطر عملناو الترجي معناتها l'équipe شوية تحت شويه. توا باش نرجعوا نلموا بعضنا الناس كل groupe كامل، و باش نرجعوا للجمعية اللي كنا فيها قبل. هزينا تسعة تروات في 3 سنين، هزينا الرباعية وهزينا الخماسيه خويا. ان شاء الله نرجعوا خويا من باب الكبير ونرجعوا للتروات، والترجي تعيش بالالقاب. donc طموحاتي كما يعرفوها الناس كلها هي تتروات ولا غير. جمهور الترجي فرحان بعودة أنيس محمودي، كلمة للمكشخين أنيس. الحمد لله، والله يعطيهم الصحة جمهور الترجي كل اللي واقف معايا، تشوف ايش عاملين معايا برا في الشارع، واللي يشوف العباد الكل فرحانة. تو مازالوا ما سمعوش لي انا راجع، من الناس كل تتسائل وقتاش ترجع وقتاش ترجع. قلت لهم على القريب ان شاء الله. توا واحد صح contrat، والحمد لله انا فرحان برشا اللي راجع لجمعيتي وراجع الفاميليا نتاعي يا خويا. كيما كلمة في جمهور l'Espérance، يعطيكم الصحة الكل اللي ساندتوني وحبيتوني نرجع. ان شاء الله بنشوفوا مني كل خير، وان شاء الله كما يعرفوا انيس المحمودي، ان شاء الله بنشوفوا مني كل خير، ويشوفوا مني كل الباهي. ان شاء الله انيس، بالتوفيق ان شاء الله انيس. الله يوفقك خويا.